مساء الخير عليكم حبيباتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تلقاكم la vidéo تاعي بخير وعلى خير. نهار جديد وفيديو جديد. شوفوا هذا الفيديو مميز، انا جيت نوري لكم كل حاجة كيما نديرها هنا. كيما راكم تشوفوا جبت وين نصور، هذا كامل على جالكم. كيما قلت لكم انا عندي وين راني نصور les collections تاعي، دائما قلت نجيب للدار وندير لكم مكان تصوير هكا باش دائما نشرح لكم. مازال ما تبعتليش في الانستغرام جديد، يعني الانستغرام اللي نوري لكم الخطوات كيفاش تبداو المشروع. روحوا للانستغرام تاعي راح تلقاوه في اول تعليق مثبت. انا جبت لكم ال collection تاعي جديدة، جبت لكم 3 modes 3 couleurs منها هكا باش نوري لكم كيفاش تصوروا، كيفاش راني نخدم، كيفاش راهم يطلعوا لي les reels. انستغرام تاعي لحد الان هذا جديد راه مليح بدون اي دعم، كي قادر ندعمهم. انستغرام تاعي القديم يطلع تم تم. هنا كيما راكم تشوفوا جبت ال ring light، جبت المرايا و بلاصة نواسي فيها كي تكوني تصوري، حلي تواقي bien تاعك وصوري في النهار. هنا حبيت ثاني نزيد اصحاب اللي حبت دير ورشه وكامل، نقول لك حبيبتي ماشي بعيدة عليك، جبت لكم طابليات déjà كنا خدمناهم في الورشة، وجيت نعطيك الطاقة التحفيزيه ولا هذاك النحيه، هذيك الحاجة اللي راهي تكسل فيك وتقول لك ما تخدمش. نقول لك حبيبتي بداي، واحد ما حيمد لك، واحد ما حيجي يصدق عليك، واحد ما راح يقول لك كي واحد ما حيشيلك دار، واحد ما حيكري لك، واحد ما حيشيلك طوموبيل. انت اللي تخرجي روحك من الغرقه اللي راكي فيها، surtout اللي عندك ال métier في يدك وعندك في يدك كلش. نقول لك حبيبتي بداي، ما تستناي حتى واحد صغر منك. شوفي العباد، اي واحد يقول تشوفي يقول لك الصبري، ايه راكي صبري، واحد ما يقول لك روحي نوضي، روحي خدمي، روحي engagez يك من دارك برك، من دارك وقادرة تخدمي وقادرة ديري دراهم وقادرة تطلعي يا حبيبتي. عندك surtout اللي عندهم les métiers في يدهم وعندك الخياطة، ابداي خطوة بخطوة حبيبتي وتنجحي. شوفوا انا la façon ما نحبهاش، و la façon على بالي بلي تعب بزاف وتقعدك تخليك condamnée، يحقروا في السومه. بصح نقول لك حبيبتي ابداي، لا بغا ب la façon. المهم حبيبتي ما تقعديش قاعدة مربعه يديك، قاعدة تسني اي انسان يجي يقول لك مسكينه ما عندهاش، ولا اي انسان يمد لك 50,000، يمد لك 100,000، يمد لك 200، يصدق عليك. لا لا حبيبتي، تقدري انت تلحقي. كاين شوفوا في المشروع نقول لكم الصبر ثم الصبر ثم الصبر، الصبر يا حبيبتي. des fois يحبط لك ال moral، des fois تقولي ندمت اللي بديت، des fois تقولي علاه اللي بديت. صح حبيبتي، هذوك راح يجوك، و des fois راح تفرحي، des fois راح تقولي مزيان بديت. كل مرة كيفاش يكون ال moral تاعك، mais بصح حبيبتي المهم بداي. نقول لك صح صح حبيبتي، هي هذه مخدومة للتعب ومخدومه باش نونجاجو على روحنا وباش نتعبوا على روحنا. الا ما تعبناش ما درنا والو. انا حبيت نوريكم les ensembles تاعي اللي درتهم. دخلوا الانستغرام راح تشوفوهم مصورين، تشوفوا كيف صورت. شوفوا ما تعتمدوش في التصوير تاعكم غير ring light، تقدروا تزيدوا ضوء، ثاني الضوء طبيعية تاع الاخر، surtout ما عندكش ايفون، parce que الناس اللي ما عندهاش ايفون شغل الايفون يدعم الالوان، اما لا لازم لك تواقي، لازم لك الضوء باش تصوري. كاين حاجة واحدة اخرى، انا ما صورتهمش بالايفون، راني صورتهم بتليفون اندرويد. شوفوا راني نوريلكم نساعدكم الاخر حد. اما لا حبيباتي ابداي، انا le but تاعي انك تبداي، انك تنساي. شوفي انت قادرة تقعدي ساعة 2 سوايع تقصري مع حبيبتك، مع صاحبتك، مع جارتك، تقعدي 4 سوايع مع تليفون. واش اللي يخليك ما تبدايش؟ واش اللي يخليك ما تونجاجيش؟ الدخول المدرسي، كاينه الخدمة، المولود، صحاب اللي يخدموا العبايات ويخدموا، هاي كاين الخدمة تاع المولود راهي جاية الخدمة حبيبتي. راح déjà الدخول المدرسي معناتها ولادك ما كاش معاك في الدار، تقدري تبداي، تقدري تخيطي، تقدري ديري واش حبيتي. اللي تعرف ال broderie، اللي تعرف الكروشي، ماشي شرط غير القراية، اي حاجة تعرفيها حبيبتي ابدي فيها. parce que شوفي الدنيا هذه دواره، ما تعرفي غدوه مغدوه شي مخبيت لنا. ما ينفعك غير خدمتك، ال métier تاعك. ديك بكري تاع المراة تقعد في الدار وما دير والو، دوكا من الدار تقدري ديري، ديري حبيبتي. parce que الدنيا هذه غداره، تضربك للظهر بلا ما تفيقي. صدقيني حبيبتي ما تلقايش غير يديك، تلقاي غير التعب تاعك، تلقاي غير الجهد تاعك. ما تامني خو، ما تامني خوت، ما تامني زوج، ما تامني حتى واحد، تامني. برك تكوني انت عندك دراهم في يدك وعندك ال métier في يدك وعندك حاجة تدخلي بيها، تولي تقولي je m'en fous، ما بالي بحتى واحد، اللي يحب يدير يدير، اللي يحب يحاوزني اللي يحب يحاوزني، اللي يحب ما يقيمني ما يقيمني. المهم انت عندك باش تقدري تعيشي وتعيشي ولادك، اللي هي ال métier تاعك يدك. ما تقوليش ما نعرفش الخياطه، ما تعرفيش معليش، ما حاش نقولك روحي تعلمي، مع انك تقدري تعلمي من اليوتيوب. ديري كروشي، ديري brodé، ديري اي حاجة، اي حاجة انتي تحبيها، حلوه، كاطو. المهم حبيبتي بداي حلي انستغرام، بداي تروجي الاخر تاعك، ما تحوسيش على المدخول في البدايه، ما تحوسيش على المدخول. كما انايا كاين، ما نكذبش عليكم، في انستغرام تاعي جد كاين راهم يجوا يسقسوني على السومه، لكن مازال ما بعت منه ولا طلبيه. بصح حبيباتي كي تبداو ما تحوسوش دراهم، فوتو ما تحوسوش دراهم. تقدري ديري sponsor ويقدروا يجوك طلبيات اكيد، لكن كي تبداي ما تحوسيش على دراهمك. ابداي بال article، بالزوج، l'essentiel صوري، طلعي الانستغرام تاعك، ديري فيه محتوى. اكيد انا يا راهي مع la charge تاع الخدمة نبدا ندير فيه محتوى، نهدر، نتواصل مع الجمهور تاعي. هذا الشيء راح يساعدني باش نكون قريبه من الجمهور تاعي، والجمهور تاعي راح يحبني. هذه حاجة مهمه. ان شاء الله تبعوا في الانستغرام هذاك، راح نوريكم حبيباتي، ما تفشلوش. واصحاب les ateliers، اصحاب جيزي يحبوا يجيبوا الخدمة للدار ويخيطوا ويجيبوا خدامين، نقول لكم ما تفشلوش، الخدمة راهي كاينه. طابليات اكيد كيما راكم تشوفوا، la broderie ما حاش تكون في l'atelier، bien sûr la broderie راح تروحوا ديروها على برا. ما تستقامش غالية هي كي ديري ب la quantité، لكن المشاريع اصحاب les ateliers راح ندير لكم الورشة باش تحليها لازم حاجة حساسه، parce que فيها خسارة كبيرة الا خسرتي. ونوصيكم بحاجه، ما تخافوش من الخساره. المهم حبيباتي ديري الهدف في راسك، شدي ورقة وستيلو، رسمي طريقك وبداي، واصلي، كملي. نصيحة نصحها لك، نقول لك النجاح ما يجيش إلا بعد الصبر والمثابرة والفشل. شتي كي تعيي خلاص تديكوتي، ثم يجي النجاح. صدقيني حبيبتي، مريت كامل بهذه المراحل اللي تمري فيهم. ننصحك فقط استمري، الاستمرارية هي أهم حاجة، هي أصعب حاجة وهم أهم حاجة، رغم نقص الطلبيات، رغم الإحباط، لكن استمري دايما. سي هذاك الهدف تاعك تقولي قادرة أنا نلحق له، قادرة عليه، أنا قادرة نكون أنا صاحبة ورشة وصاحبة محل أو صاحبة بوتيك. صدقيني حبيبتي، شجعي روحك بروحك وراح تنجحي. هنا لحقنا نهاية الفيديو، نقول لكم إلى اللقاء.